اولا السلام. اما بعد، في اطار الهمهمه وخشيان الوجه وتعمر الكرش وارا بالرع، اليوم غادي نصاوبوا واحد النعمة خفيفة ظريفة كتسد شي شوية ديال الجوع. كيف العادة ومعكم الكوهن عثمان، مرحبا بكم في باربيكيو تريبر. اليوم غادي نصاوبوا طوس برجر. باش نصاوبوا الطوس برجر على قدو كنحتاجوا الخبز، كفته وفرماج، وإلا بغيتي تزيد فيه شي حاجة واحدة اخرى، شي حلقة واحدة اخرى. يلا اجي نشوفوا شنو غادي نديرو. غادي نبداو بالخبز وعلى بركة الله. سيدي اليوم طوطا عجينه ديالتنا باش نصاوبو خبيزتنا كتحتاج 500 غرام ديال الفرينة، 30 غرام ديال السكر سنيده، 5 غرام ديال الملحة، 5 غرام ديال الخميره، 150 غرام ديال الحليب، 30 غرام ديال الزيت، و 200 غرام ديال الماء يكون دافي. بعد ما صوبنا الخبز غادي نشوفوا الطرف الثاني اللي هو الكفتة. يلا على بركة الله. اصدقائي اصدقائاتي الكرام، تقدم لكم اللي دار عليه الفيلم اللي هي شوايتي. وفرحان زعما كيفرك تقول لا رابح تقاشر وتهز الدغمه مقاد تا سموت عليه. يا لطيف، كيحل فمو كي الكوفر. كل وليدي رزقك، كل ما ياكل بوحدو غا طبل. والمهم ما علينا، هادشي راه جابني. الله يخلف على من نفق ويعطي الصحة اللي ضرب الشدق. يا لطيف، يا شواتينا صافي، يا بقات في الصبع. يلا نتقاشعو.